عرفتي راه وليت كابوس. انا خرجت لها في هاد اكادير، ياك انا في الصباح جاو عندي جوج دراري اللي كانوا معاها، كنت في الفطور، جاب الله ما كانش معايا راجلي، تمو جايين ليا بجوج، جلسوا، شفت فيهم قلت لهم ياك لاباس؟ قالوا لي عارفه انا علاش جينا. قلت لهم اش كاين، اش واقع؟ قالوا لي حنا جينا على ود les snaps اللي درتي البارح، حشومه داكشي اللي درتي البارح. قلت لهم شنو درت البارح؟ قالوا لي داكشي اللي حطيتي. نطق واحد فيهم قال لي انا اختي راه مجوج. قلت لهم بعد مجوج après علاش زعما انا حره ندير اللي بغيت، سنابي هذاك. قال لي لا اختي انا مجوج وهي مراتي، والاخر الحمار الاخر اللي معاه بنتي كثر في الهضره. قال لي شي داك التليفون انا غنهرسو لك. قلت له هي نتي دابا وهرسي وتشوفي فين غنوصلوا انا وياك. قلت له يلاه لا سميتك راجل نوض هرسو ليا. قال لي غنشخشخ ديال مو داك التليفون. قلت له نوض دابا، قلت ليه وغادي.